اللهم صل على محمد وآل بيته. ليلة الجمعة الخميس حرم الإمام الحسين عليه السلام. في هذه الأيام المباركة ولادة الإمام الإمام الحسن العسكري عليه السلام. أزور زيارة نيابة كل أخوتي إن شاء الله، خصوصا من أوصالي بالدعاء قضاء الحوائج، شفاء المرضى إن شاء الله. اللهم شاف مرضانا ومرضاكم ويقضي حوائجنا وحوائجكم بحق محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. جاءت رسول ربنا بالحق. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء، السلام عليك ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله ابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. ولعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله. العظمة الذي وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. الله صلى الله عليه وسلم زين حق محمد وآل بيت محمد صلى على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أولاد الحسين.